عسلامتكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بالف خير. اول ما بديت باش نعمل كفتاجي، بديت بالقليان البطاطا. قطعت البطاطا وطبست نقلي فيهم، بعد لك قليت الفلفل. الفلفل عملته مخلط حلو وحار. كملت الفلفل وبعد لك بديت نقلي في هذاك القرعة. كملت ساييه، قليت معاهم كعبتين عظم. تويكا صبيت الزيت، بدلت الزيت صبيت زيت زيتونة باش حطيت فيه كعبة طماطم كعب. نواصل نقليهم الكعبة الطماطم، وباش نعمل شوربة كيما متاع الاتراك هكا. خلطتها عدس وقرع اخضر وسفناريا، وهذيك كيلو زف يبيعوا فيه هني، يبنن ياسر وقطعت راس بصل صغير. صبيت الزيت. اول ما صبيت الزيت عملت الراس البصل صغير، وهذيك عملتها هي مالحة ياسر، ما انا ما عملت شطرها، قلت تجينيش الشوربة مالحة ياسر، علاش ما حطيتهاش الكليكة. وهذاك العدس الأحمر ونكمل نواصل نصب الخضرة الكليكة. عملت فيها قرع أحمر، قرع أخضر، قرع سفناريا، وجدت بنينة بنينة ما تصوروش كيفاش، بالرغم لا اللحم لا حتى شيء. أنا عملنا داك كل كسردينة هي، أما هي ما أجود معناها. وهذاك الكفتاجي سيء، عمال قطعت بزوج سكاكن وكملت صبيت عليهم الطرف الصلصة الطماطم اللي طيبتها هذيك، وسيء هذاك تويك حضر عندي المرقاز هذاك باش حتى هو نكمل نشويه. هذا كل في الاخر معناها علاش نبدا نزرب. هذاك الكفتاجي كما تشوف فيه كيفاش حضر، وهذيك الشوربة حتى هي بكلها معناها زرارة وخضرة معناها باهية ياسر، معناها كل ليلة شوربة حمراء. ما هذيك سلطة خضراء، سلطة خس، وطاولتنا حضرت وسي. ما كثرتش باش ما يبقى ليش انا بايت يبقى يتلوح وبالسلامة، شهية طيبة للناس الكل.